وما من كاتب إلا ويفنى، ويبقى الدهر ما خطت يداه. فاكتب بيمناك ما يسرك يوم القيامة أن تراه. ويرى العلم صاحبه كريم، ولو ولدته آباء لئام. فإن طبت لك أسأل الله لك خير الجزاء، وإن أسأت الظن بي فذاك حالي. فلقد خلقت من طين وخلق معي الابتلاء، أنا لست بدرا كي ترجو اكتمالي. كالعادة سعداء بتجدد اللقاء ومحاضرة جديدة على قناتنا محمد البنا Oral and Maxillofacial Lectures. لكن وكالعادة وقبل ما نبدأ، لو حضرتك لسه جديد معانا في القناة مستني ايه؟ حالا تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد مننا. وبالنسبة لأصدقائنا ما تبخلوش علينا بالدعم والطاقة الإيجابية عن طريق اللايكات والشير. منتظر آرائكم واقتراحاتكم في التعليقات تحت. وكالعادة فنجان القهوة الجميل بتاعنا، ومفيش ما يمنع من بار شوكولاتة علشان نعلي الدماغ. ودلوقتي يلا بينا. Snoring and obstructive sleep apnea. طيب، ده ببساطة كده ملخص أو شرح بسيط للمحاضرة اللي هنتكلم عليها النهاردة. محاضرتنا النهاردة بتتلخص في عنوان الشخير والصعوبة في النوم، ويمكن ده بيخلق مشاكل كتير. يمكن من ضمنها الصورة اللي حضرتنا شايفينها دي، انه الزوج هنا حضرتك ملاحظ انه فاتح بقه وفي صوت شخير، وده واضح على ملامح الزوجة وسادة ودانها ومش عارفة تنام. طيب، السنورنج والاوبستراكتيف سليب ابنيا يمكن الاتنين وجهان لعملة واحدة. المايلد فورم هو السنورنج، والورست فورم هو الاوبستراكتيف سليب ابنيا. ويمكن اول مرة يتم تشخيص السليب ابنيا كان عام 1973 عن طريق الدكتور جيولمان والفريق بتاعه. طيب، خلونا مع بعض كده نستشرح او نستعرض هو اثناء العمليه الطبيعيه للتنفس اللي بيحصل. المفروض ان انا عندي ده النيزوفارينكس وده الاوروفارينكس، والسوفت بلد بيعمل لي حاجه اسمها الفيلو فارنجيال كومبيتنس. السوفت بلد كده سالب طوله زي ما بنقولها كده وشادد حيله، بحيث انه بيخلق بيتنت اير واي، فالهواء يدخل بمنتهى السهوله. ولكن لما بيحصل انكومبيتنس او لما بيحصل ريلاكسيشن على سبيل المثال في السوفت بلد، بيبتدي يحصل فايبريشن للسوفت تيشو اثناء بالذات الانسبيريشن دخول الهواء، ومن هنا ينتج صوت الشخير. مش بس كده، ده كمان لو حصل ريلاكسيشن للتنج ماسلز وابتدت تضيق من الاوروفارينكس، برضو نفس القصة أثناء دخول الهواء هينتج نوع من الفايبريشن للسوفت تيشو، وهينتج عنه برضو مين؟ الشخير أو الأوبستراكتيف سليب أبنيا. 3 فاكتورز recognized impedancy of the airway. إيه هما ال 3 فاكتورز دول؟ أول حاجة أهو the activity of the dilator muscles of the pharyngeal airway. فاكرين الفارنكس كان بيتكون من كورستريكتور ماسلز 3 سوبيريور وميدل وانفيريور، وكان عندي 3 دايليتورز
ستايلو فارنجياس، فاكرين؟ وبالاتو فارنجياس وسالبينو فارنجياس ماسلز، دول الدايليتور ماسلز اللي بنتكلم عليهم. كمان النيجاتيف بريشر اللي بينتج اثناء الانسبيريشن، وده بيقابل او بيعكس الاكتيفيتي بتاع الدايليتور عشان يحصل نوع من التناغم. كمان الاستراكشرال اناتومي وفي الاير واي ما يحصلش فيه دي لسبب ما او لاخر. طيب ايه هو تعريف السنورنج او الشخير؟ هو ببساطه التيبيكال انسبيراتوري ساوند، التيبيكال انسبيراتوري ساوند، يبقى اذا هو بيحصل غالبا اثناء الانسبيريشن، لكن ده ما يمنعش انك ممكن تسمعه كده شويه اثناء برضو الاكسبيريشن. عشان كده دايما هتلاقي الناس وهي نايمه صوت الشخير بينتج بالذات وهي تاخد نفسها، على عكس ما تطلع النفس. تمام؟ طب امال الابنيه؟ كلمه ابنيه معناها كيزيشن، توقف الاير فلو في النوز تريلز لمسافه تزيد عن 10 ثواني. امال الهايبوبنيا او المايكرو سليبنج ده هنا بيحصل نوع من الهايبو فنتيليشن. تمام؟ يعني في زي بارشيال اوبستراكشن في الاير واي، ممكن برضو يوصل ل 10 ثواني، فيبتدي يحصل ايه؟ ديكريز في الاكسجين ساتوريشن بمقدار 4%، وكمان الاير فلو بيقل بنسبه 50%، وبالتالي نسبه الاكسجين اللي رايحه للبرين بتقل. علشان كده بيشعر المرء بالنعاس، ودي كارثه، كارثه حرفيا، قصه الهايبوبنيا او المايكرو سليبنج. طيب انواع السليب ابنيا ايه؟ السليب ابنيا ممكن تكون سنترال، انا هنا مفيش نفس لمده تزيد عن 10 ثواني، في مشكله عندي في البرين. او اوبستراكتيف سليب ابنيا، بدا يحصل ديكريز في الاير فلو لمده تزيد عن 10 ثواني. طب الباثوفيسيولوجي بتاع الاوبستراكتيف سليب ابنيا ايه؟ يا اما كولابس في الابر اير واي، يا اما ريلاكسيشن زي ما قلنا او كولابس في السوفت بالات ماسلز، يا اما ميكسد. السليب ابنيا تكون ميكسد، تبدا كسنترال وتتحول الى اوبستراكتيف. طب عاده ايه هي الحاجات اللي ممكن تعمل لي ستراكشر في الاير واي؟ نبدا بالنوز، ديفيشن في النيزل سيبتم او نيزل بوليب، لحميه زي ما بنقولها، او نيزل ادهيجن. نبتدي نرجع لورا عند السوفت بالات، ريلاكسيشن في السوفت بالات ماسلز. نبتدي ندخل على اللسان، ريلاكسيشن في الماسلز اوف ذا تانج، او انلارجمنت في التونسلز، اللينجوال تونسلز على سبيل المثال. ايه هي الحاجات اللي بتزود الريسك فاكتورز اوف الاوبستراكتيف سليب ابنيا؟ يمكن من اول الحاجات الاوبيزيتي زي ما هو واضح قدامك في الصوره كده. طيب في الرجاله بتكون اكتر، الميل جندر، وبتحصل غالبا في الميدل ايج، يعني من فوق ال20 لغايه تقريبا الخمسينات وانت طالع شويه. مش بس كده، لو انا عندي اناتوميكال ديستربنس، حاجه زي المايكروجنيثيا او ريتروجنيثيا او ماكروجلوسيا، كمان اهو اللارجمنت في التونسلز مثلا، كمان السليبنج بوزيشن، الناس اللي بتنام على بطنها او بتنام على ظهرها، لانه في كلا الحالتين في كومبريشن
على الماسلز بتاعه الشيست، ويبتدي يحصل مع الجرافيتي ريلاكسيشن للسوفت بلد اند سو اون. عشان كده كان دايما سيدنا رسول الله كان بينصح بالنوم على الشق الايمن، ونحط ايدينا كده تحت الخد. كمان الباد هابتس زي الالكحول والسموكينج، ويمكن ده تفسيره ان شويه الالكحول والسموكينج بيعملوا نوع من الاريتيشن في الابر اير واي. طيب ايه هي الموربيديتي بتاعه الاوبستراكتيف سليب ابني؟ يمكن واضح في الصوره انا حاططها كلمه محكمه الاسره، خير يعني. ايوه، يمكن كلنا نتذكر الفيلم الشهير لهاني رمزي اللي هو بتاع محامي خلع معاه داليا البحيري، لما راحت المكتب وبتقول لهم انا عايز اخلع جوزي، فهاني رمزي وزميلته بيسالوها يا ترى يا مدام يعني هنقول للقاضي ايه سبب الخلع؟ فردت عليهم وقالت لهم بيشخر. فكان رد الفعل بالظبط كده زي ما كلنا توقعنا او جه في ذاكرتنا، ان الاثنين ردوا عليها وقالوا لها ايه؟ نعم. يعني هنقف قدام القاضي نقول له المدام عايزه تتخلع علشان جوزها بيشخر؟ وساعتها يمكن هاني رمزي قال الافيه الشهير بتاعه ده انا لو مكانه هجيب لك شخره بالكهرباء. انما اكشولي الموضوع بيبقى مزعج شويه عند بعض الازواج، وخصوصا الزوجات برضو بطبيعه شغلها ممكن تكون بتشتغل او ربة منزل محتاجه ان هي ترتاح بالليل، فالموضوع ممكن يكون ديستربنس مزعج شويه. كمان الموضوع ممكن يكون فيه نسبه احراج لو انت في مواصلات ومسافر راكب مواصلات عامه، وتبتدي بقى غصبا عنك وتعمل سيمفونيه بقى من سيمفونياتك العذبه. كمان النعاس في النوم، وده ممكن يعني يعمل لك مشاكل، وخصوصا ان احنا زي ما كلنا عارفين بانه في الشغل في واحد بيحبه و10 بيكرهه. الكارثه بالنسبه لي بقى هي اللي جايه دي، النعاس اثناء النوم، المايكرو سليبنج، الهايبوبنيا اللي ممكن تحصل لك وانت سايق وينتج عنها كوارث سواء على مستواك الشخصي او لو لا قدر الله سواق مثلا ميكروباص او سواق بيجو ولا وات ايفر. طيب اعمل دايجنوزز ازاي للاوبستراكتيف سليب ابنيا؟ يمكن الموضوع زي ما قلنا هيبتدي بالهيستوري، ولو لاحظنا كده زي ما احنا شايفين في الصوره بانه لازم البارتنرز يكونوا مع بعض، الراجل ومراته، لان هو غالبا احنا كرجاله ولا دريانين بالدنيا، احنا بننام واصحى. فالمتضرر من الليله قوي هم الزوجات. كمان الفيزيكال اكزامينيشن، الاوبيزيتي، وبص على النك بتاعه البيشنت. يمكن كان في حاجه اسمها ماليمباتي كلاسيفيكيشن او ماليمباتي سكور، يمكن بتفيد قوي زمايلنا بتوع التخدير، اللي هي كانت 3-3-2، ان الماوس اوبننج يكون 3 صوابع، والمسافه من التشين لغايه الهايويد بون 3 صوابع، والمسافه من الهايويد بون للثايرويد تكون صبعين. علشان كده دايما زمايلنا بتوع التخدير لما بيلاقوا شورت لارج نيك يقول لك الحاله دي هتبقى رخمه في التتيبه بتاعتها. كمان برضو لو في حاجات هيريديتري او جيناتيك زي المايكروجنيسيا زي ما هو واضح قدامك، او ماكروجلوسيا. كمان التونسلز، تبص على حاله التونسلز. من ضمن الاكس رايز اللي ممكن تساعدك في القصه دي اللاترال سيفالومتريك، لانك ببساطه تقدر من خلالها تشوف الويتس بتاع الاير واي، وكمان تحسب الانجلز اللي هي زي الاس ان اي. تمام، الانجل اللي ما بين السيلا تيرسيكا والنوز والانتيريور نيزال سباين، وكمان الاس ان بي اند سو اون.
كمان من ضمن الاكس رايز اللي ممكن تكون مفيده في تشخيص الاوبستراكتيف سليب ابنيا حاجه اسمها موديفايد ام ار اي. دي ببساطه شديده جدا البيشنت قبل ما يتيب وينام بيبتدي يصور ام ار اي وتبتدي تحسب المسافه اهو، او تشوف الويتس بتاع النيزوفارنكس والاوروفارنكس، وقبل ما يصحى يعني وهو نايم حصل ريلاكسيشن في المصل تبتدي تصور ام ار تانيه. بص شايف؟ وتقارن دي بدي. حلو قوي. طب التريتمنت، والله ببساطه التريتمنت هينقسم الى شقين، شق كونزرفاتيف وشق سيرجيكال. طيب يمكن كنت اتناقشت مع احد اساتذتنا الكبار في مؤتمر من المؤتمرات، وكان الموضوع حوالين الاوبستراكتيف سليب ابنيا، ويعني سالت سؤال بسيط: هل هنالك من جايد لاينز تقول لي والله امتى اتدخل كونزرفاتيف بس، او امتى اتدخل سيرجيكال بس، او امتى اقول والله الحالات دي هجرب فيها كونزرفاتيف الاول قبل ما اتدخل سيرجيكال؟ يعني السؤال بطريقه اوضح، في حالات مش هتيجي غير سيرجيكال. اندي جامب سندروم، بيير روبن سندروم، كلاس 3 سكليتال مالوكلوجن. كونزرفاتيف ايه اللي هتجيبه؟ ابلاينس ولا وات ايفر، حاله محتاجه سيرجيكال. وفي حالات ممكن تيجي كونزيرف، ويت لوس، اوبيزيتي. وحتى الاوبيزيتي دي يعني لها كرايتيريا، يعني ما في حالات مش هتيجي بريجيم بس، في حالات ويمكن مش ده اللي انا هقطع فيه ولا هجزم فيه، يمكن دكاترتنا التجميل او الجراحه يقول لك والله الحاله دي مش هتخس ولا هيبان فيها نعمه الخسسان غير لما يعمل سليف جاستريكتومي مثلا. وفي حالات اللي هي في النص، يعني حاله مثلا وزنه يعني معدي سيكا، هل لو خس هيتحسن ولا لا؟ اصل انا اكتشفت بانه هو عنده ليتل ديفيشن في النيزل سيبتم. طب اجرب الاول الكونزيرف يخس الاول نشوف القصه ده هتجيب نتيجه، ولا هضطر ان انا بعد كده اعمل له سيبتوبلاستي ولا ايه الدنيا؟ فسؤالي هل هنالك من جايد لاينز تقول لي امتى الحالات دي هينفع فيها كونزيرف بس او سيرجيكال بس، او الحالات دي اجرب فيها وما جابتش نتيجه اكمل بالسيرجري؟ الحقيقه بانه ليس هنالك من جايد لاينز واضحه في القصه دي عشان نكون صراحه. فخلينا علشان نستفيد من المحاضره احنا هنقول ايه الحاجات الكونزرفاتيف اللي ممكن نعملها كعلاج للاوبستراكتيف سليب ابنيا، وايه الحاجات السيرجيكال. الحاجات الكونزرفاتيف بدءا من زي ما قلنا الويت لوس، حاول ان العيان ينزل وزنه شويه. كمان قبل ما نقول كمان، هو ليه العيان الاوبيز بيحصل له او ممكن يشتكي من اوبستراكتيف سليب ابنيا او بالبلدي يشخر؟ ليه؟ لانه لما بيحصل اوبيزيتي بيزيد الفات ستورز، يعني بيبتدي يخزن فاتس كتير. طيب وده هينتج عنه ايه؟ هيزود من الفرنجيال فات، وده هينتج عنه كومبريشن في التراكيه، وبالتالي الاوبستراكتيف سليب ابنيا هتحصل نتيجه سواء اثناء النوم او السومنلنس اللي هو النعاس في النهار، نتيجه ديكريز الساتوريشن البريفرال ساتوريشن بتاع الاكسجين وانكريز البريفرال ساتوريشن اوف الكربون دايوكسيد، وده يزود لك من البلمونري بلاد بريشر، وليتر اون ممكن ينتهي الموضوع بهارت فيلير. طيب رائع جدا.
قلنا من ضمن الحاجات برضو الكونزرفتيف اللي ممكن يعملها البيشنت علشان يقلل من قصه السنورنج والاوبستراكتيف سليب ابنيا، يمكن جهاز شهير جدا كلنا عارفينه باسم السباب. سيباب هو عباره عن ماسك كده متوصل بجهاز زي ما احنا شايفين كده، بيعمل ضخ للاكسجين اندر بريشر، يعني قد يصل البريشر بتاعه من 1.5 ل 2.5 اتموسفير، يعني تقريبا ضعف الضغط الجوي، علشان البريشر ده يفتح الاير واي لو في ريلاكسيشن ولا حاجه، ولا حتى في الريلاكسيشن من التانج ماسلز، هو البريشر ده يفتح الاير واي. الجهاز ده يمكن اسمه سباب، كونتينوانس بوزيتيف اير واي بريشر، ويمكن في العيال الصغيره بيبقى عباره عن انبوبتين كده بيتوصلوا في النوزتريلز ومتوصلين بالجهاز اللي هيعمل الكونتينوانس بوزيتيف اير واي بريشر ده. فالجهاز اسمه سباب، رائع جدا. من ضمن برضو الحاجات الكونزرفتيف الابلاينس. لو انا مثلا عندي ريلاكسيشن في السوفت بالك، هعمل العيان ابلاينس زي اللي حضرتك شايفه ده. شايف الحته اللي ورا دي بتعمل ايه؟ اليفيشن او ريتراكشن لريلاكسد سوفت ماسلز بتاعه السوفت بالك، او حاجه زي اللي حضرتك شايفه ده، ده تانج ريتراكتور ابلاينس. تحس ان العيان عامل زي نايت جارد بيدخل فيه اسنانه وطالع من قدام كده زي تجويف. العيان ببساطه يدخل لسانه فيه، او جهاز زي اللي انت شايفه ده ماندبل ادفانسمنت ديفايس. تعال نشوف كده، ده اهو تانج ريتراكتور ابلاينس. شايف عين يطلع لسانه كده في المجرى بتاع الابلاينس ده ويثبت فيه، فيقوم شادد اللسان لقدام ويوسع من الاير واي باس واي، وخصوصا في منطقه الاوروفارynx. او جهاز المانديبولار ادفانسمنت ديفايس زي ما حضرتك شايف هنا اهو الفرق. شايف هنا بيشد كانه بيجيب الماندبل في كلاس 3 علشان يوسع من قصه مين؟ يشد اللسان لقدام. لما يشد الماندبل يشد معاه اللسان فيوسع مجرى الهواء. وبرضه ارجع واقول لحضرتك، طب بافتراض الابلاينس ده ما جابش نتيجه، يعني معروف كده عشان نجيب من الاخر من ابو ناهيه، مفيش ابلاينس يتركب ازيد من 6 شهور، وخصوصا ده مثلا. يعني المانديبولار ادفانسمنت ديفايس ده مفيش حاجه تتركب. اقول لك على حاجه، حتى التي ام جي سبلين ما ينفعش يركب ازيد من 6 شهور. طب بافتراض بعد ال6 شهور ما جابش نتيجه، اخش جراحه ولا اعمل ايه؟ فلغايه دلوقتي قصه الجايد لاينز دي اكشولي فيها خلونا مع بعض نستعرض كده الفيديو ده لكذا طريقه ممكن نعالج بيها الاوبستراكتيف سليب ابني. انا اهو هو بيستوضح لك في الفيديو لما يحصل ريلاكسيشن للتانج ماسلز تبتدي تضيق الباث واي بتاع الاير واي. فانا عايز اعمل ايه؟ اشد عضله اللسان لقدام. فبص يعمل جينيوجلوسس ادفانسمنت. بص هو عمل ايه؟ كانه بيعمل جينيوبلاستي ويسحب التشن. واحنا عارفين ان التشن فيها جينيال تيوبركلز ماسك فيها جينيوجلوسس وجينيو هايويد، يسحب لقدام فيقوم ساحب عضلات اللسان لقدام. طيب بافتراض اللسان مريح، يبتدي يركب نيرف ستيميوليتور زي ما انت حضرتك شايف كده، نيرف ستيميوليتور يحفز على طول الخط من الهايبوجلوسال نيرف، فيفضل اللسان ايه؟ مشدود بالبلدي كده زي ما انت شايف كده، فيوسع برضو من الاير واي. وفي ناس مثلا في طريقه من الطرق اهو بيقول لك انه النيرف ستيميوليتور ديفايس ده تم اعتماده من الفود اند دراج ايجنسي او اسوسيشن عام 2020.
طيب انا لو اللينجوال تونسلز زي ما انت شايف اهو فيها اللارجمنت، شيلها، ده حل سيرجيكال. ده في ناس كمان تعمل ايه؟ تقول لك والله لو اللسان ده مريح لورا انا هروح مدخل خيط حرفيا كانه بيعمل برفوريشن كده في التشين، او بيركب زي عارفين الميني سكرو بتاع الاورسو، ويروح جايب خيط معديه الونج الماسلز بتاعت الطنج كلها لغايه لما يوصل للبيز اوف الطنج، ويروح طالع بيه تاني ويشد الخيط ده ومثبته في المين سكرو، فكانه شد اللسان كله لقدام. الموضوع اشبه بشد الوش بالخيوط، فاكرين في محاضره الفيس ريتينكتومي اللي كنا شرحناها؟ او برضو ده من ضمن الطرق او الحلول. طيب من ضمن بقى الحلول السيرجيكال برضو، يمكن للامانه قبل ما ندخل في الحلول السيرجيكال، برضو من ضمن الحلول انك لو اليوفيولا، شايف اليوفيولا دي لو انت محتاج تعمل لها سبورت او تكبرها شويه، في ناس تحقن فيها فيلر. يعني في ناس تيجي في اليوفيولا دي تحقن فيلر. طيب الحلول السيرجيكال عندي حاجه اسمها سوبيريور بيزد فارنجيال فلاب. ده الفارنكس اهو، وده اليوفيولا، وده السوفت بالك. ما اليوفيولا جزء من السوفت بالك، فبشق كده النص في السوفت بالك علشان انا هرفع ده كده يمين وده شمال، وبعدين اجيب جزء من الفارنكس واروح قلبه كده لفوق، واروح لامم السوفت بالك، هقلبه لفوق واخيط، واروح لامم السوفت بالك ده. انا ايه الغرض؟ انا بعمل سبورت للسوفت بالك الرخيان ده، المرخي اللي عامل له، اللي حاصل له ريلاكسيشن اهو. اهو قلبت الفارنجيال فلاب، ثبته في السوفت بالك، واروح لامم الاجزاء بتاعت السوفت بالك ومخيطها. فانا بعمل زي نوع من الدعامه، نوع من التقويه للسوفت بالك، عشان يبقى ده المنظر في الاخر. بقوي قصه السوفت بالك، بعمل له زي سبورت رينفورسمنت، فما يحصلوش فايبريشن ديورنج الانسبيريشن وينتج عنه السنورنج او الاوبستراكتيف سليب ابنيا. من ضمن الحلول برضه حاجه اسمها يوفيولو بالاتو فارنجيو بلاستي. يعني شايف اليوفيولا انا بشدها بريتراكشن كده بخيط لقدام، وبعدين بروح جاي في ادي التونسلز اهي، اهي البلاتاين تونسلز، ممكن تشيلها لو هي اللارجمنت، انا من ضمن الليله شيلها. وبعدين اجي في السوفت بالك يمين وشمال كده، هروح قاطع زي ما انت شايف كده، واروح لافف ده كده لفوق، ولافف ده كده برضو لفوق. فكأن عملت ايه؟ زودت وقويت المنطقه دي، الفيلو فارنجيال كومبيتنس زودتها اهو. اهو بص التونسلز دي لو هي كبيره شيلها، الجزء ده لفيته كده لفوق اهو وثبته، والجزء ده لفيته كده اهو وثبته، فيقلل من عمليه مين؟ الشخير، لانه بيعمل الفيلو فارنجيال كومبيتنس ويقلل من الفايبريشن للسوفت تيشو اثناء الانسبيريشن. علشان في الاخر انا عايز اوصل بالمريض بتاعي لنتيجه انه يعرف ينام، ويعرف يخلي اللي حواليه يناموا، وبالتالي قدرته على الشغل والعطاء تزيد، وبالتالي تجنبه لمخاطر زي انه ينام وهو سايق، او انه يزعج اللي حواليه في المواصلات. كل الحاجات دي من شأنها ان هي ايه؟ تختفي. تمام؟ رائع جدا. اهو شايف؟ جميل جدا. خلونا نستعرض مع بعض كده الفيديو ده اللي هيوضح عملية يوفيولو بالاتو فارنجيو بلاستي. كان انا بس مجرد الفيديو شوية عشان التايم، انما هو مبدئيا انت ملاحظ ان الفيلد هم شغالين اندر مايكروسكوب لانه فيلد رخم. هو هنا عمل ايه؟ شايف اليوفيولا؟ اهي اليوفيولا عندك اهي، هو معلمه هنا
حاجه يبتدي يعمل ايه؟ يبتدي يفتح بالفارنكس. اليوفيولا دي كده فيما فوق ده السوفت بالك اهو، ده الفارنجيو او البلد وفارنجياس من البلد للفارنكس يبتدي يفتح بالفارنكس. هياخد فلاب وبعدين اهو زي ما انت شايف كده اهو ياخد من الفارنجيال ماسل. Not infrequently in this area, we'll get into significant bleed, mostly probably from the ascending pharyngeal artery. Bleeding can be quite profuse and a little bit worrisome here. However, it's easily controlled with a combination of cautery or sometimes we'll use a hemostatic clip in the يا area. باشا انت في Non-common اريا some of these مليانه distal arteries. فعادي So now يعني we ما continue to تتخضش. dissect the muscle off بس of the شايف femur along the medial aspect of that. We are particularly careful معلش with distal arteries. شايف Sometimes rarely hot to use and can be quite الارتيريال profuse in this area. We'll get into really البليدنج بيبقى عامل significant ازاي؟ bleed, mostly probably from the ascending فارستنج pharyngeal artery. فاكرين The bleeding can be quite محاضرة profuse and a little الهيموريدج؟ bit worrisome here. However, it's بص easily controlled with either a combination of cautery or sometimes rarely hot to use a فارستنج hemostatic clip in the area. So not uncommon when we're separating the muscle عادي from some of جدا these هيلسعوا مفيش distal اي arteries. مشكله. So now we continue to dissect the muscle off of the pharyngeal wall, and along the medial aspect of that, we are particularly careful that we don't go through the posterior mucosa. Of course, we want to amputate the muscular stalk as well, so it's a careful dissection anteriorly towards the anterior palatal mucosa and specifically towards the hamulus. The hamulus of the pterygoid is palpated here and marked. There are a variety of ways to do this next step, which is to make an incision through the anterior palatal mucosa, which is one variation that I like. I think the scarring can be helpful to stiffen the palate. يا باشا ما احنا قلنا هو هياخد من السوفت بالك هيرقع الفارنجيال فلاب في السوفت بالك عشان يعمل له رينفورسمنت ويبطل قصه الفايبريشن دي ديورنج الانسبيريشن. Mucosal cut, and then again a small amount of palatal fat, this palatal fat pad here. اهو And the little oozing that continues there will be cauterized judiciously as to not create a through and through hole to the nasal aspect of the soft palate. So now that we have our mucosal cut in our hamulus, I identified we put rheonylon stitch with a few throws and knots to secure this muscle flap. And then after this is completed, we then essentially pass the suture near the hamulus to grab onto this aponeurotic tissue that lives يا in the سيدي يا hamulus سيدي directly خدوا on في the muscle السوفت flap بالك and وهي securely along the anterior. وهيخيط. So this is a really stiff bite. This is not just muscle or soft tissue. This is actually aponeurotic tissue near the hamulus that we're picking up. اهو شوف بص اهو You can see the palatal muscle flap will come forward, suspending. يبقى بيعمل ايه؟ So رينفورسمنت now we suture this down. للسوفت بالك ما Again, through يحصلوش local sutures to the bleed. فايبريشن. And then once this is done, we start to thin the muscle flap. Of course, we use judiciously as to not amputate the muscle flap, but there is a decent amount that can be thinned here to allow for the mucosa to be sewed over the muscle flap on the anterior. So the next part of the procedure that I like to do is I like to also suspend the posterior pillar mucosa. The way I do this is I take a 3 suture, passing it laterally through the medial raphe, and then through the posterior pillar mucosa, which is again a very important reason that we don't want to excessively dissect this away in our tonsillectomy. Put a lot of holes in it while we're raising our palatal pharyngeus muscle during the expansion pharyngoplasty portion. So this is a horizontal matrix suture. We're passing again through the mandibular raphe, through the posterior pharyngeal pillar, and then back up through the mandibular raphe. And you can see the suspension and lateralization of pharyngeal tissues with this maneuver. A few knots are placed. Make sure it's secure. I'll often do this 2 times just to make sure that we're maintaining the suspension part of the procedure while the patient's in. I think it's important to use vital sutures so that we'll last time frame for the follow-up. And we'll note that usually we have to transfer these out post-operative period and our 6-week post-op visit. The next, I will close the pillars inferiorly. I typically do this with 1 or 2 lateral sutures, just simple interrupted sutures here. Of course, prior to closing the sutures, we would want to ensure that all bleeding spots in the consular fossa are managed. No need for a watertight closure here. We're trying to get the sutures in a reasonable position for healing as well. And the last thing here is we will take some further sutures and close the So here's one side similar procedure on this side. You can see the difference in suspension between the right and the left side. On the left, you can see it's flat and الفارنجيال ماسل ويبتدي يفتح هنا ويقلب المصل دي يجيبها هنا ويثبت. Dissected free the palatal pharyngeus muscle. Again, important part of the operation is to preserve the mucosa. And then again, we come through with the cut portion of the cautery. The palatal mucosa, remove a small amount of from the area. هيطلع لغايه ترجيد هاميولس يقلب فارنجيال ماسل يجيبها هنا هو يثبت ويقفل الجرح بتاعه عادي جدا زي ما عمل هنا. يوفيولو بلاتو فارنجيو بلاستي يعمل رينفورسمنت للسوفت بلد ما يحصلوش فايبريشن ديورنج الانسبيريشن وبالتالي يقلل من عمليه سنورنج وبالتالي يحسن من الاير واي ويحسن من عمليه اعجب. وبكده نكون وصلنا مع بعض لنهايه محاضرتنا النهارده. أتمنى بأن حضراتكم تكونوا استفدتم واستمتعتم بيها، على أمل أن يتجدد اللقاء في محاضرات تانية جديدة. وإلى أن نلتقي أترككم في رعاية الله. مع السلامة.